اهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم معنا في هذا البث من مدينة طنجة، مع بداية العد العكسي لبداية الكان. الآن كما كتشوفوا هادو حافلات جديدة، بعد قليل سترون المعالم الكان. الآن حنا حدا ملعب ديال ابن بطوطة بطنجة، كما كتشوفوا معنا ها هو سيدي امولاي، ها هو الملعب، ها هو ملعب طنجة الكبير، ملعب طنجة الكبير الملقب بابن بطوطة. donc هنا ان شاء الله اللي غيكون ال groupe ديال السينيغال. donc كما كتشوفوا الجنبات ديال الملعب داكشي ممتاز. Voilà نتوما on va zoomer un petit peu على ما سيدي، داكشي يا سلام. هما les drapeaux ديال les pays participants. هادي الجنبات ديال الملعب، داكشي عجيب، داكشي عجيب وممتاز للغاية كما كتشوفوا معنا. donc هادو هما الجنبات ديال الملعب، الملعب جاهز الحمد لله. كانوا بعض الرتوشات تقادوا من بعد المقابلة ديال المقابلة الإعدادية ديال المنتخب الوطني. دابا الآن هانتوما كما كتشوفوا الملعب جاهز بالمعايير الدولية. donc هذوك الملاعب ديال التدريب، وهذا الملحق اللي كتتلعب فيه اتحاد طنجة بعد الإغلاق ديال المركب الكبير. هنا كاين هنا كاين les parkings، هو le premier parking هو هذا parking numéro 2، وهذا هنا ال parking numéro 1 كما غتشوفوا معنا، parking numéro 1 اللي هو هذا. وكاين un autre parking اللي في الجهة الأخرى. هذا عمل داكشي يا سلام. وهذه الطريق اللي تعاود تقادت من بعد. داكشي ممتاز بزاف. donc بالنسبة الملعب جا بعيد على centre-ville تقريبا بواحد 8 كيلومتر، 8 كيلومتر وانت في centre-ville. وغادي نوري الناس اللي بغاو يمشيو، مثلا هنا كاين مطاعم وداكشي وماكدونالد، يجيبوا الوليدات وبغاو يمشيو لماكدو. ها هو سيدي، احنا وصلنا نوريكم فين كاين ماكدو. الطريق ديالو اللي هي هادي اللي كتربط مع طريق الرباط، يعني الطريق الرئيسية اللي جاية في وسط، اللي غادية في وسط المدينة. donc هذا هو الشارع المؤدي الى الطريق اللي كتمشي وسط المدينة. يعني الا خرجتي من ال parking تجي مع الطريق هادي مباشرة. وهادشي كلشي تقاد يعني في اطار الاصلاحات الهيكلية ديال les infrastructures au niveau de Tanger. هادشي كلشي تقاد ولا داكشي في المستوى العالي. donc هادي هنا كتجيو من هنا، هذا هو ماكدونالد، يعني ما بعيدش بزاف. n'est pas loin du terrain، يعني juste واحد تقريبا واحد 800 متر حتى 1 كيلومتر. donc هذا هو ماكدونالد، هو هذا كما كتشوفوا معنا، هو هذا. وهذه هي طريق الرباط، طريق الرباط الرئيسية، يعني اللي تيجي من الرباط وهذا تيجي مع هذه. والى فيديو اخر، والسلام عليكم.